عندنا ما نخرجوا match nul، mais بالك مع la fin تاع ماتش بالك on manque un peu de concentration، mais احنا ماشي هذه تحبسنا. ان شاء الله عندنا les matchs في ستادنا ان شاء الله، ونخلي l'arbitre مع ضميره. مانيش نحكي على ال penalty parce que ال penalty c'est valable، نحكي على امور اخرين صرا في ال terrain. Il fallait pas، en plus كاين des joueurs déjà هنا ما لازمش يدير لهم هكا، يهضروا معاهم ب la façon اللي ماشي مليحه، parce que حنا كي بديت نلعب senior ما هضروش معايا les arbitres، ما سبونيش وما طيحوليش، و jamais نهضر على les arbitres، jamais هضرت على les arbitres. صرات في ال terrain ونسب ال gardien تاعنا، en plus بزاف les fautes اللي ما سيفلاهمش علينا سي عطاوهم ليهم. ماشي les CRB اللي تسحق باش l'arbitre، الله يبارك le grand شباب، ماشي اللي يسحق l'arbitre باش يعاونهم. Mais bon، ما نحصلوهاش في l'arbitre، احنا نحصلوها في رواحتنا. ان شاء الله نكملوا نخدموا ان شاء الله، ان شاء الله باش نحكموا ال maintien l'équipe ان شاء الله، وعندنا la finale ان شاء الله نبريباريو ان شاء الله. الله يحفظك، صحيح.